بغيتوا تغيروا الفقه غيروه، جيبوا العلماء اللي فيهم الثقة وغيروا هاد الفقه، الفقه هاد الشي اللي كيقول. ما حشمتيو الكلاب حاشا السامعين، أنتم كلاب ما حشمتيو ما استحيتيو كتقولوا كلنا إسرائيليون، واش هذا الوقت ديال كلنا إسرائيليون؟ هذا هو الوقت ديال كلنا إسرائيليون؟ اسمحوا لي كتقولوا لي ما تعايرناش، والله حتى نعايركم وديروا اللي بغيتيو. اش كتسواو؟ الحشرات. تتجيو تردوا على عبد الإله بن كيران، شكون انتما؟ شكون انتم باش تردوا عليا؟ كتقولوا في عوض ما تقولوا بن كيران كتقولوا بن إيران. إياه أنا ابن إيران من اللي وقفت في وجه إسرائيل، ما عندي ما نقول، وأعتز بذلك. طبعا أنا من اللي وقفت إيران ضد المغرب ولو بغير طريقة بينة، ولكن احنا فاهمين كل شي، أنا مع بلادي.